السلام عليكم اخوان. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا كنديروا نحسبوا لاشيت دو طونسيون، وكنديروا عاوتاني نختاروا السيكسيو اللي غادي نديروا لانستالاسيون، سواء الموتور ولا لي لومب. المهم حنا غادي نديروا واحد اكزومبل لي لومب سيركوي ريزيستيف. مثلا عندنا 3 ديال لي لومب، نديروا اكزومبل 3 لومب ديال 100 واط ونديرو مثلا عندنا 200 متر ديال البعد، 200 متر. لا طونسيون 220 فولت. دابا خصنا نجبدو لو كورو شحال، نديرو بي تساوي اي فوا اي، بي تساوي لا خصنا نحسبو لو كورو حنايا، نديرو اي لو كورو فوا بي على لا طونسيون. هنايا عندنا 3 ديال لي لومب ديال 100 واط، يعني 300 واط، 300 مقسوم على 220، 300 غادي تعطينا 1.36 أمبير. في هاد الحالة بهاد لا فورميل جبدنا لو كورو شحال هو 1.36. دابا غادي نحسبو لاشيت دو طونسيون اللي يعني هاد الكونديكتور هذا شحال غادي يكونسومينا ديال لا طونسيون من هاد 220، يعني شحال غادي توصل حتى لا لامب. في هاد الحالة هادي نديرو لا فورميل ديال لاشيت دو طونسيون. عندنا دلتا اي كنديرو 2.0.2 ريزيستيفيتي ديال الكونديكتور. هذا النحاس هي هادي 0.02 فوا لونكور 200 متر، و لا طونسيون فوا لو كورو 1.36 أمبير، كنقسمو على سيكسيون. دابا هادي غادي نكتبها هنايا هكا باش عندنا دلتا اي كتساوي 2.0.02، هادي لونغور فوا امبيراج فوا لو كورو مقسوم على سيكسيون اللي عندنا. دابا غادي نديرو التطبيق العددي. مثلا سيكسيو هنايا غادي نختارو 1.5 مليمتر كاري، كتساوي 7.25 فولت. يعني فهاد إلا درنا كابل ديال 1.5 غادي يكونسومينا 7.25، يعني 220 اللي عطينا في الأول اللي عندنا ناقص 7.25 صافي. غادي تعطينا سميتو، هوني غادي تجي 13 فولت، 13 اللي غادي تنقص من هاد 220، غادي توصل 213 فولت اللي غادي توصل حتى لي لومب. يعني هادي غادي تكونسوما في الطريق، فهاد كونديكتور اللي غادي لي لومب غادي يكونسومي 7.25 فولت. هادي هي لاشيت دو طونسيون. هادي في هاد الحالة خدمنا كابل ديال 1.5. إلا درنا كابل ديال مثلا 2.5 غادي نديرو الحساب. غادي
جوج ونص غادي يوصلنا، غادي يوصل 4.35. 4 غادي يكونسومي 4.35 فولت ديال جوج ونص يقل 5 مليمتر كاع. وإلا كان درنا كابل ديال 6 مليمتر كاري غادي يكونسومي غير 1.35 ديال 6 مليمتر كاع. يعني هذا ما غاديش يكونسومي شي لاتونسيون كبيرة. يعني شحال ما كبرنا لا سيكسيون الكابل الغليظ ما غاديش تكون عندنا لا شي دو طونسيون. غادي نديرو لا فورميل اللي نحدو بيه لا سيكسيون ديال الموتور. بحال حنايا بحال حنا غادي نمشيو نشريو واحد لا ماشين وما عارفينش لا سيكسيون اللي غادي يخدم لها. مثلا عارفين في بلاك سينياليتي عندها 220 امبير 220 فولت وشحال من امبير فيه. المهم غادي نديرو لا فورميل اس لا سيكسيون تساوي جوج 0.0 جوج في اللونغور عندنا 200 مترون. لو كورو 1.36 مقسوم على 3%. هاد لا فالو هادي غادي نشوفوها من بعد منين جات 3%. هنايا غادي تعطينا لا سيكسيون شحال نورمالمون تخدم. هذا 3 ديال لي لومب يعني السيكسيون اللي غادي تخدم لهم. كالكيلاتريس عطاتنا 1.64 ملي امبير مليمتر كاري. يعني خصنا نخدمو واحد ونص قليل. غادي نديرو جوج ونص ولا هو اللي كاين واحد ونص، كاين جوج ونص، كاين 4 وكاين 6 كاين 10. انا غادي نخدمو قبل جوج ونص هو اللي خدم لها مخيل مزيان. غادي تكون عندنا لاشي دو طونسيون 4.35 اللي تكون عندنا لاشي دو طونسيون ماشي بزاف ماشي شي حاجة. يعني غادي يخدم لها كابل ديال جوج ونص. هاد 3 ديال لي لومب 200 مترون ديال الكابل ديال البعد. يعني غادي يخدم لهم كابل ديال جوج ونص مليمتر كاري. هادو هو السيكسيون اللي يخدم لهاد لي لومب. هادو هي لا فورميل كنديرو نحدو لا سيكسيون. دابا غادي نشوفو منين جات هاد الجوج وهاد 0.2 هادو لونغور هادي امبير ديال لانستالاسيون وهاد 3%. دابا ما عارفينش هاد جوج هادي كونستونت وهاد 0.2 هادي لا ريزيستيفيتي ديال الكونديكتور. عندنا النحاس هي كتساوي 0.02 ميلي كاري على متر. هذه لا ريزيستيفيتي ديال الكونديكتور. عندنا النحاس ريزيستيفيتي الكونديكتور وهذا 3%. هذا 3% ديال لاطونسيون ديال 220. إلا تبدلات لاطونسيون غادي تبدل هاد القيمة. يعني عندنا 220 فوا 3 مقسوم على 100 هي كتعطيك 6.6. هادي
هي 6.6. هي 3%. بالنسبة لهاد 3% هادي غير بالنسبة للسيركوي لي ريزيستيف. اما الا كان فيه الموتور ولا سيركوي رياكتيف غادي نديرو 5%، 5%، يعني 3%. موتور هاد 5% لهنايا لا فورمول كتبقى هي هادي، أول ما كتبقى هي هادي 5%. مثلا نديرو 220 في 5 مقسوم على 100 هي كتعطيك 11. إلا كانت 380 موتور تريفازي نديرو كتعطيك 19. انا هادو حافظهم ملي كان شي موتور بغيت نصطاليه كنحسب لا سيكسيو ديالو اللي تخدملو هكا كنحسبها في الساعة. المهم موتور سيركوي رياكتيف كنديرلو 5%، سيركوي ريزيستيف 3%، و لا فورميل كتبقى هي هادي. ريزيستيفيتي ديال الكابل هي هادي الا كان كويبر. المهم لا فورميل سهلة، ماشي شي حاجة يعني كتطلب الحفاظة ولا شي حاجة، هي هادي. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا.